لك مجهود؟ ما ناوي تسافر؟ سافر؟ لك انت ايش دبشي؟ يا زلمة والله عيب عليك، انا سافر اترك وطني، لك اهلي ناسي واتغرب؟ حدا بيترك ارضه ووطنه، لك اهله وناسه ورفقاته، وبدك ياني سافر؟ طبعا لا. سافر قال. لك بشو متمسك؟ ما معك شيء، ما معي شيء، شو عندك؟ هو مزبوط ما معي شيء، مصاري طبعا ما معي، البيت طبعا ما نقولي، ثياب طبعا ما معي اشتري، حق دخان طبعا عم اشحد، بس كرامة عندي، عزة نفس عندي. لك بدك ياني سافر واترك سوريا؟ لك انا ما بسافر. مجد، وصلتك فيزا على دبي؟ فيزا؟ دبي؟ احا. إيه بسافر. مجد. انا اللي بسافر. كيف محطة الغربة ما أحلاها. Welcome to Dubai. Welcome to Dubai. دبي. مجد. ايه امي. دبي. Welcome to سوريا يا حمار. قوم جيب جرة غاز وصلني رسالة بسرعة. يلا قوم. ايوه سوريا. أنا سافر، أنا سافر.